وفي شغله صغيرة هي لفته من السيد حسن، بده يقدم تكريم خاص للسيدة منال. الميكروفون معك، او اعطونا الميكروفون لو سمحتوا. السيد حسن سبان، طبعا غياث صديقي، صديق قديم، فكمان بيستحق الترحيب. مذيع ومن اهم اللي بيظهروا على الشاشات السورية كانوا هلا بامستردام وبهولندا. طبعا مساء الخير عليكم جميعا. انا باسمي وباسم طاقم العمل من امستردام بنحييكم وبنتشكر الاتحاد العالمي الاكاديمي للتزيين والتجميل. انا كنت محروم منكم 32 سنة. انا جيت ولقيت الحنان ولقيت العطف ولقيت الصدق ولقيت الحنيه من عندكم. انا كثير بكل تواضع متشرف بكلياتكم. اهلا وسهلا فيكم بهالمناسبه. طبعا 3 ايام، 3 ايام اليوم كنا كثير متحمسين وكثير عملتوا شغل بشرف وبيرفع الراس. انا كثير يعني sprachlos. Ich kann nicht mehr sagen, nur Dankeschön vor allem. Dankeschön. وكمان اليوم باسمنا وباسم كل الطاقم اللي جاي معي حابين هيك كتذكار من عن سلطان ستايل اكاديمي وبراند. حبيبي حبيبي اسمحي لي. ألف مبروك للسيدة منال، تستحق هذا الاحتفاء والتكريم. وهربجي وهربجي عفري. هربجي حسن، هربجي. شكرا للسيد حسن. شكرا، شكرا لجميع الحضور، شكرا للسيدة العظيمة الراقية على حسن الاستقبال، حسن الضيافة. بظن اعتبرت الكل المدربين والمتدربات والضيوف هم عائلة واحدة. بدي اشكركم اكيد، بدي اشكركم على حسن الاستقبال والتكريم من مركز الاستاذ حسن سيفان، هو تكريم كثير صغير تستحقيه. وانا شكرا دعوتهم لإلي كانت بموجب الاعلام السوري مقيم بامستردام، فحبت اكون ضيف شرف على المهرجان. شكرا كثير لك، ومساء الخير على الجميع. مساء النور، نورت الحسن. الصوت على الميكروفون، صوت البوصة بيطلع قوي، معلش. هاي البوصة لكم جميعا. هلا اعزام هلا من جمهورية، معلش بعد جمهورية مصر العربية، الجائزة التميز والإبداع الحاصل عليها الآن من جمهورية مصر العربية، فحضر نفسك شوي.